وبما اني كنت بشرب ميه فانت ممكن تكون عايز لك شفطه. عايز ايه؟ شفطه. والشفطه دي كلمه sip, a sip of water, a sip of water, a sip of water, a sip of water, اللي هي شفطه او شفطه ميه. طبعا تقدر تقول a sip of tea اللي هي شفطه شاي.